يا صباح الفل، يا صباح الجمال، يا صباح السعادة على عيونكم. بما اننا بقى احنا في اخر السنة، وزي ما انتم بقى متعودين مني ان انا بعمل لكم كده كل اخر سنة، انزل لكم تورتة بابا نويل، انزل لكم كده حلويات اخر السنة. فانا حبيت اعمل لكم النهارده كب كيك سهل وبسيط، وعايزه اقول لكم من ولا حاجة خالص هتعملي احلى كب كيك. جبت عندي هنا زي ما انتم شايفين نص كوباية سكر، ربع كوباية زيت، ربع كوباية حليب، بضاية، ظرف فانيليا، وهديهم تقليبة كده زي ما انتم شايفين لحد لما يوصلوا معايا بالقوام ده والسكر يدوب نهائي. هنزل بكوبايه دقيق واحده بس، عشان انا هنا هعمل كب كيك فانيليا. لو هتعملي شوكولاته شيلي معلقه دقيق وحطي مكانها معلقه كاكاو وذره ملح ومعلقه كبيره بيكنج باودر، وحدي كل الحاجات دي تقليبه كده لحد لما تبقى في القوام اللي انتوا شايفينه ده كده معايا. طبعا انا هنا ضعفت الكميه بتاعتي، دي كميه واحده بس، انا هنا ضعفتها يعني عملت ضعف الكميه. جبت بقى هنا قوالب الكب كيك بتاعتي دي السيليكون، عندك الورق مفيش اي مشكله، المتوفر اعمليه. وهانزل هاحط كده في القالب بتاعي يعني 3/4، هارميه 3/4 وهاخليه ربع كده اللي باقي كده زي ما انتم شايفين فاضي على بال ما الكيكه تعلى هتدي شكل حلو. خلصت بقى الكميه اهو، هبتها بدقيقتين، والفرن طبعا متولع على درجه حراره 180 على بال بقى ما تستوي نعمل الكريم شانتيه بتاعنا. انا عندي هنا نص كوبايه كريم شانتيه او كوبايه صغيره زي ما انتم شايفين، عليها 3 معالق سكر، والسكر حسب التحليه، ومعايا كوبايه ميه. هنزل واحده واحده كده لحد القوام المطلوب معايا. عايزه تزودي براحتك، يعني اعملي الكميه اللي تريحك. كب كيك طالع بصوا شكله عظمه يا جماعه، يتاكل والله العظيم من غير اي حاجه. ده اللي حصل يعني، اكلنا كده منه من قبل حتى ما نزوقه. انا بقى هاخد كده ايه تلت الكميه في طبق وتلت الكميه تاني في طبق، وهقول لكم ليه، وهخلي الابيض ده على جنب. عندي هنا الوان، دي الوان طبيعيه، دي الوان طعام ما فيهاش اي ضرر، هي الوان جل كده. تمام، انا حطيت بقى اخضر وحطيت احمر، الالوان اللي تحبيها حطيها، بس اننا بما اننا يعني في مناسبه نهايه السنه هنعمل بقى شجره الكريسماس بتاعتنا. بصوا بقى انا جبت اكياس تلاجة، ما استخدمتش اي حاجه يا جماعه. ولا بصوا الناس اللي هتقولك انا ما عنديش ادوات، لا انا كيس تلاجة هو اللي استخدمته في التزيين. عندي بقى هنا سبرينكل حطيته كده، ده شكل حلو بقى على شجره الكريسماس، مفيش احلى ولا اروع من كده. هاتي بقى التانية بقى اعملي بلون تاني كده، اعملوا اشواق يعني اشكال عشوائي والله هتطلع معاكم كده. انا ببسط لكم، انا عندي ادوات وعندي العده وعندي كل حاجه انا بعمل بيها ال- التورت زي ما انتم شايفين. بس انا النهارده حبيت للناس اللي قالت لي طب احنا ما عندناش اي حاجه اللي انا اعمل بيها، ما عنديش يعني ولا كيس حلواني ولا اي حاجه خالص، بكيس تلاجة. وزي ما انتم شايفين الشكل طالع عشوائي وزي العسل. ايه رايكم؟ ما هو عملت لكم اهو من راجل التلج اهو. ايه رايكم اهو؟ في احلى ولا اجمل من كده؟ اشكال جميله والله. عيالي بقى واقفين جنبي وعمالين يضحكوا بقى، إيه التزيين الروعه ده يا ماما؟ اهو بابسط ما يمكن بكيس تلاجة اعملي وابدعي واعملي كل اللي نفسك فيه. هي بضايه وكوبايه دقيق وانا عملت العظمه دي كلها. بجد انت هتشتري الكب كيك دوت من بره كده، فرحي عيالك كده وابدأي كده سنه كلها خير ورزق، يجعلها سنه خضراء عليكم يا رب، وسنه كلها فرح وسعاده وهنا عليكم. زي ما انتم شايفين بقى، اعملي الاشكال اللي تحبيها وهتطلع معاكي زي العسل. كل سنه وانتم طيبين. يا سيدي على الجمال، بصوا الجمال والحلاوة. أيوة اختراعاتي. يا رب الفيديو كده يكون سهل وبسيط عليكم، ويكون بصوا يا جماعة ما فيهوش أي حاجة والله العظيم. أنا يعني الكيس بصوا مدي شكل يا سيدي على الجمال. بصوا شجرة الكريسماس بتاعتي أهو بأي حاجة عشوائي كده. عندي بقى هنا أنا سويتس كده أشكال، دي شكل وردة بصوا برضو ادت شكل جميل معايا. اللي موجود عندك حطيه عندك، شوكليت شيبس، اي حاجه اي حاجه موجوده عندك، ما فيش اي حاجه هتقول لا. هنا بقى حبيت اعمل بقى بابا نويل، ابني قال لي انا عايز بابا نويل. حطيت كده كريم شانتيه، وجيت بقى اعمل الطاقيه بتاعت بابا نويل الحمراء برده بكيس التلاجة، خرمته كده بوزه صغيره وعملت بيه زي ما انتم شايفين. ما فيش اي حاجه يا جماعه هتقف معاكم. زوقت كل الحاجات دي بكيس تلاجة، وكل الحاجات دي بأبسط الإمكانيات اللي عندي في البيت، ولا كلفتني أي حاجة خالص. لو أنا هروح أشتري 4 5 كب كيك، شوفوا الواحدة